شحيمي عم يشارك بمعرض الصناعة اللبنانية بنسخته الأولى. هذا المعرض حيكون من 29 أكتوبر ل 1 نوفمبر. البوث تبعنا موجود بأول الهول اتش. حتلاقوا بالبوث عندنا مكانات شحيمي اللي بيميزها أن هي صناعة لبنانية. كل هالمكانات صناعة لبنانية؟ أكيد كل شيء شايفه وراك هو صناعة لبنانية، وتعال فرجيك كل المكانات اللي عندنا إياها. عندنا مكانات الثلج، التيوب، الفليكس، الكيوبز، عندنا الووتر تشيلرز، كولد رومز، كومبرسورات، كل شيء اكسسوار، هيوميديفايرز، دي هيوميديفايرز، يعني كل الجام اللي نحن بنشتغل فيه. شرفونا حتى تتعرفوا على شحيمي ومكاناته.